قاعد بالبيت، شو بدي اعمل؟ يعني واحد والله نحن في البيت ما طلعنا. هنيك بسوريا كنا نروح نجي، خالات عمات. وين بدك ننزل؟ والله انا بدي جورج بول. صلنا تقريبا 4 ساعات نلعب. يلا كويس. انزل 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 انزل, انزل. بالهرم. 4 ساعات نلعب والحمد لله، يعني ما في game عدى الا ما متنا فيه. güzel güzel. انت نازل لي محاكي، اجباري بدهم يمعطوكم بعض. والله ما عطونا والله ال shotgun يجي يستخدموه قناصة وما هيك، يعني نموت من دون سلاح، ما في سلاح ما في سلاح. يا ابو حميد العبرة في النزلة. يلا ها لنشوف النزلة. هاي وقعت تمام. هاي واحد قدامي. بس انت اعطيني سلاح. بس في glitch. ليك لسه عندي في واحد عندي. يا الله كم واحد عندي، بدي سلاح. حرام حرام حرام. في عندي حدا يا جماعة. shotgun shotgun وراك يا عزوز. ما في سلاح ما في سلاح. خلص انا هربت هربت. عندي glitch انا. ما في سلاح والله ما في سلاح، هلا ما معي سلاح. وانا معيش سلاح. هذا ال game من قديش اللي راح نخسر؟ ما في ما في. قلت لك العبرة في النزلة يا اخي. هذا منين عم يرمي؟ تخ نعيما. Fuck you!